مع هجعة اللي يختفون أول الليل، الغايبة دايم يغيبون معها. النفس تاقت للسمر والتعاليل، والعين أشوف النوم خالف سنعها، وطاب الجلوس بجانب النار يا شعيل، وحط الحطب في ترعة من ترعها، وليس ولا الجمر فيها دحاميل، واقبل تواهجها وقفها ولعها، درج على المحماس من غير تعجيل، برية ندوب اليماني قطعها، أول قطاف السفوح شم الأزاذيل، اللي جذا حوم الوحش عنف رعها، شم نسازيها السحاب بهماليل، لين يتحدر سيلها مع تلعها، وترى لحمستها نظام ودواليل، وشريعة يمشى بثر من شرعها، أول بدايتها مدافع مخاليل، ومسرى جماميل نبغالي يسلعها، وسوق سما سوق الجمال المحاميل، مازال حمو النار ما زد لذعها، واللي يتطلق من شذاها زعاجيل، وبشة عرق واللون الأشقر نشعها، في الحال سهلها عن النار تسهيل، حتى رضا المحماس ما يدرعها، وغير لها يا شعيل مسر الجماميل بتراد زلبات تزايد فزعها، تدريجة الحيران ومطارد الخيل، هذه طريقة حمسها واتبعها، وعقبه تميلها على النجر تمييل جذاب، روس القوم من منتجعها عوايد له من على سالف الجيل، ما هي حديثة تونا نبتدعها، ومن يوم تنعمها فدوك الدعابيل فوق صحب اللون الربيب تهزعها، وتضبط قياس الماء لها بالمكاييل، ضبط الخبير لصنعة مخترعها، ومن يوم تقطع خلها مثل ما تزيل، ترخي على هدف السبيل مخذعها، مبهارة تذعر بغلط شكيل، طب العماس الياتي يسر تبعها، صفرا سما القنديل حسنة عزيل، من صنعة الرسلان الأول صنعها، اليدارها اللي يعتني بالمعاميل، وفاحته بالفنجال الأول ردعها، وفيها تساوت خنة البن والهيل والنفس دافعها عليها دفعها، قم صب لي يشعيل منها فناجيل، على سنة ضو تهادى ولعها، أظنها يا مال طول التماهيل، تقلع همومي تسان ربي قلعها، وتفتح لها ابواب بصدري متزافيل، وتجمع لي افكار تشتت ضياعها، واخذ بها عن ضيزة البال تبديل، وصروف دنيا ما مشت مع سنعها، دنيا تصيد بالشبك والمحابيل، ناس تسايرها وناس تخدعها، احد تجي له بالرضا والتساهيل، وهو لو تعب في جمعها ما جمعها، وحد ارتسابه مزفيات مزابيل، ولا باب ولا نافذه ما قرعها، وتعطيه زافل يطمع بالمواصيل، وينسف معيف وسامح من طمعها، دنيا تقذل سبق الحر تقديل، وتوهنه في ربعة من ربعها، لو زد مضاله من شقاها غرابيل، يوم الحرايب مظلمات نقطعها، يوم الطلوع بها على الهجن والخيل ما زد فهق عن طلعة ما طلعها، ويوم استقرت واغدقت بالمحاصيل صارت منافعها، الملا نفعها عزبانها تمشي قوايا مواجيل، والمستفيد غرابها مع مرعها، واللي مسار امورهم بالبراطيل، واللي متى ما وافقت له بلعها، ومن ذاك در المرزمات الاباهيل، اما حلبها حلب ولا رضعها، وحصنيها يرقص على هزة الذيل، ولو يجتمع قدمه سباع سبعها، ولا عندنا يا شعيل للعوج تعديل، وما زال ممشاها على العدل أطعها، وإن شفتها قامت تجانف على الميل بردة ثمن، عند أول السوم بعها، واستثن منها قومة باخر الليل في حزة، كل يحب يهجعها، ليا جال ثلث الليل الآخر تراتيل، وقامت ملايين.